السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا بكم اخواتي. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نصايبوا واحد الشكيلات مختلفين بالعقده ديال اللوز اللي غادي نحتاجوا ان شاء الله في المقادير ديال لاباط. نسكيلو ديال الدقيق، ديال الدقيق الابيض، غادي نديروا معاه نسكيلو ديال الدقيق، غادي نديروا معاه ان شاء الله 125 غرام ديال الزبده، وغادي نضيفوا معاه ان شاء الله نجمعوا بالمزهر، وعندنا هنايا واحد المعلقه ديال بودر فاني، وكاين اللي تيدير سميتو البيض، ولكن البيض ثاني ما تيخلي العجينه ما تحط، يعني ما يمكنش تحتفظي بالحلوه مده طويله. هاد المقادير ديال هاد لاباط هادو ممكن تحتفظي بها ما يوقع لها حتى حاجه. وغادي نحتاجوا العقده تاع اللوز ولا تاع كاوكاو، وغادي نحتاجوا ان شاء الله واحد العسيله باش نعسلوا الحليوات ديالنا. نبداو ان شاء الله على بركه الله. غادي نديروا هاد الدقيق ديالنا، نضيفوا عليه الزبده، بسم الله، وهذيك الفاني، وغادي نحاولوا نبسوه مزيان، عاد نعجنوا بالمزهر. هذا المزهر هو اللي خاصنا باش نعجنوا به سميتو العجينه ما تكونش قاصحه وما تكونش مرخوفه ثاني بزاف، حيت لا كانت مرخوفه وحنا بغينا نطلقوها بالمدلك غادي تكون شويه صعيبه باش نخدموا بها. من بعد ما عجننا العجينه ديالنا راه تتشوف كما تتشوفوا، ما تتكونش قاصحه وما تتكونش رطبه بزاف. غادي نديروها ان شاء الله في واحد البلاستيك غذائي، وغادي نحاولوا نخليوها واحد نص ساعه بلي ما تريبوزا مزيان. ما نديروها كاع في الثلاجه ماشي مشكل، هي نخليوها مزيان ترخى لينا يعني تتولي ساهله باش تخدميها. هي تدركا راه ما العجينه ما قاصحاش، لا يسمعوا الاخوات باللي ترخاو وتسحبوا مقاصحه، ما قاصحاش. هي نخليوها من الاحسن نخليوها حتى تريبوزا وتصنت العظامه شويه، عاد ان شاء الله نبداو نديروا بها الاشكال. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هادو هما الاشكال اللي غادي نصايبوا. غادي نوريكم ان شاء الله هذا ديال التاج، وهذه اللي تنفندوها في الزنجلان وتنديروا لها هاد الوريضات من الفوق، وهذه اللي دايره كيشكل العين. هانتوما كما تشوفوا تيكولور ديالها فيها واحد اللوزه، وهذه حتى هي تنزينوها بالورود من الفوق. بانت لكم انا ما استعملتش الملونات، ما استعملتش لاباط فيها الملونات، درت لون واحد. وهذه البليغه. دوكا ان شاء الله غادي نبداو كل نوع نديرو منه حبه باش تعرفوا الطريقه ديالو. نبداو ان شاء الله على بركه الله. هانتوما كما تشوفوا منين طلقنا العجينه غادي نشدوا واحد الكويره ديال العقده ديال تاع كاوكاو ولا اللوز، وغادي نحاولوا نديروها هنا، نديروها كيشكل المثلث بهذه الطريقه. كما شفتوا بحال هكا. نحاولوا نبسطوها شويه من الفوق باش تجي متساويه، ونردوا عليها العجينه. خاص العجينه تكون رقيقه لدرجه تبان لينا الرخامه ديالنا باش ما تجيش غليظه لاباط. وقبل ما نسدو من هاد الجهه نهبطوا باش يحيد هذاك الهواء. نستمر على هاد الطريقه. واحد الحبه ديال الزنجلان انا ليا هنا. هانتوما تيجي الشكل كيشكل الفريميجه. دروك ان شاء الله غادي نحاولوا بسم الله نقطعوه، ولكن ما نقطعوش ضروري نخلي واحد شويه. بهذه الطريقه. غادي نديروا ليه بحال هكا، وغادي نحاولوا نوقفوه على القاعده ديالو، يكون واقف بحال هكا. ونحاولوا هاد الجناب هادو، هاد الجنيبات نطولوهم شويه بهذه الطريقه. ودروك ان شاء الله ندوزو ننقشوه. هو منين نبغيو نديرو بهاد النقاش خاص ضروري نوركو عليه شويه باش ما يديرش لينا، حيت لا بقات العجينه هي من الاحسن اي حاجه اللي فيها العقده ديال اللوز ولاباط ديال سميتو هذا من الاحسن الانسان. هانتوما كتشوفوا زينا من هنا
من الاحسن ما تطيبيها حتى النهار الاخر، مثلا ديرها بحال اليوم والنهار الاخر تتبقى محافظه لك على نفس الشكل. وإلا كان الواحد مزروب هانتوما شوفوا نزينو ثاني من هنا هذه الطريقه، وندير واحد العقيقه هذا الشكل، وها هو التاج ديالنا موجود كما تتشوف. غادي ان شاء الله نحلوها وندير لها واحد الورود. بالنسبه لهذا الشكل هذا غادي نحاولوا نحطوه ونديروه بحال هكا، نحاولوا يكون طالع شويه، وغادي نجيبوا هاد القطعات هادو اللي فيهم هاد الورود هادو، وغادي نحاولوا نقطعوا ونحطوا ان شاء الله هنا. سقات ليا متى تكون رقيقه العجينه تكون صعيبه باش تحيديها، وغادي نحطوها بهذه الطريقه ونجيبوا اللي صغر منها ونحطوه فوقه، ونجيبوا اللي صغر منه كاع ونحطوه تاني من الفوق. راه الا كانت لاباط دايره رقيقه بزاف راه يعني حتى المده ديال الطهي ما تتفوتش 15 دقيقه. غادي نحاولوا نتكيوها شويه بهاد سميتو، وها هو الشكل ديالنا جاهز. نديروا له واحد العقيقه انتم كما تشوفوا. ندوزو ان شاء الله للشكل الثالث ديال العين. غادي نحلو العجينه وغادي نديرو بنفس الطريقه ثاني مثلث بالعقده ديال اللوز، ونحاولوا نجيبوا الطريف هذا هنا ونسدو الجوانب، هاد نسدو هاد القاعده بهذه الطريقه. كي تشوفوا راه العجينه مثلا تنقسم شوي بشوي حتى تنكملها، حتى تبقى واحد الكميه قليله اللي ميمكنش نخدم بها، حتى نهز ثاني نقطع شويه من العجينه الاخرى وتنكمل بها. يعني نص كيلو ديال العقده ديال اللوز غادي يخرج لكم تقريبا 60 حبه اللي غيخرج. دوكا بعد ما درنا ليه بحال هكا غادي نحاولوا نوقفوها بهذه الطريقه ونجبدوا لها الجنيبات ونردوهم هكا. يعني هاد الحفادي اللي هنا خاص هنا يكون مقاد، غادي ندوروها بهذه الطريقه كما تشوفوا، وغادي نحاولوا نسدو ونجيبوا لوزه ونحطوها بهذه الطريقه على هذا الشكل هذا. ومن هنا ان شاء الله ننقشوه على سيده، وكل سيده وشنو غدير فيه. بسم الله. هي راه الحلوه تاع اللوز تتبغي شويه الخاطر، وضعتها الخاطر باش الواحد يتفنن فيها. غادي نديرو عقيقه هنا تجي لهذا الشكل هذا. ندوزو ان شاء الله للشكل الاخر. بعد ما سرحنا العجينه غادي نقطعوها بهذا القطع هذا دائري بهذا الشكل، وغادي نشدو ان شاء الله الدائره نحطوها هنا باش ونديروا واحد الكويره ديال العقده نديروها هنا
ونحاولوا نتكوها وحنا تنصايبو نديرو كشكل نصف دائره بهاد العقده ديال اللوز على هذا الشكل. وغادي نجيبوه هنا ونردوه عليه. بعد ما نردو نحاولوا نبسطوها بيدينا شويه ونوقفوها بهذه الطريقه تتولي واقفه على هذا الشكل. ودروكا ندوزو ان شاء الله نديرو وريضات صغار بسم الله ونزكيوهم فهاد الحافه هذه اللي هنا نديرو فيها الورود صغار بهذه الطريقه. يعني راه عجينه وحده وسميتو حشوه وحده ديري بها اشكال مختلفين. هذه شويه غليظه بالطريقه. نجيبو واحد كبر منه ونحاولوا نديروها هنا بهذا الشكل. وغادي نحاولوا نتكيوها بهذا سميتو. وغادي ندير واحد العقيقه وهنايا حتى هما نتكيوهم باش يجيو عاطين المنظر. وغادي ان شاء الله ننقشوا هذا لتحت ننقشوا بهذه الطريقه تتجي على هذا الشكل هذا. نحطوها في الطاوه ديالنا. دروك ان شاء الله غادي ندوزو للشكل الاخير ديال البليغه. غادي نديرو العجينه بحال هكا وغادي نشدو ان شاء الله واحد الكويره ونحاولوا نديروها بحال هكا نديروها كشكل فريميجه على هذا الشكل. هاد الطريقه هذه تتجي البليغات ديالنا كلهم عندهم نفس القياس ما تتجيش دايرين. وغادي نحاولوا نحطوها بحال هذا الشكل ونبسطوها من الفوق بيدينا ونردوا عليها العجين بحال هكا. ولكن ما نديروش حتى نغطيوها كامله ضروري نخليوها شويه ونسدوا هاد الجنيبات ونقطعوه بالجراره. ايوا ندوزو ان شاء الله نقشوها. نديرو فيها واحد الوريضات من الفوق. نحاولوا نبسطو هاد العجينه شويه. ونحاولوا نتكيوهم شويه. ندير واحد العقيقه نحطوها في الطاوه ديالنا. من الاحسن كما قلت لكم من الاحسن الواحد يخليهم حتى يباتوا عاد يطيبهم. ولا كان مزروب على الاقل يخليهم واحد الساعتين هي باش يبقى محافظين على نفس الشكل ديالهم باش يبقاو محافظين على نفس الشكل. هادو هما الاشكال اللي صايبنا اليوم. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. وغادي نديرو ان شاء الله واحد الفيديو اخر فيه اشكال اخرين بنفس لاباط بنفس الحشوه سميتو التزيين اللي مختلف. انا كنفضل بحال هاد الحلوه ديال اللوز ولا هذا من الاحسن تكون لون واحد
ما فيهاش هذيك قوه الالوان، هذاك الكولور وهذاك سميتو ما هو تيعطيها واحد المنظر زوين، ولكن سبحان الله ما تتبقى دائما دغيا الواحد تيملها، ماشي بحال الحاجه تتكون لون واحد وطبيعيه. ندخلوا ان شاء الله الفران ديالنا على درجه الحراره 175، ما نفوتوش 15 دقيقه ونخرجوها مع اصلا سميتو لاباط رقيقه دغيا طيب. الحراره تكون من الفوق ومن التحت. كي نخرجوها ان شاء الله نديروها في العسيله ديالنا، العسيله تكون بارده. العسل راه كاين في القناه ديالنا، راه فيه المزر فيه كلشي. غادي نحاولوا نعسلوهم، نديروا كل شويه اما ندهنوهم سميتو بالشتاء، اما نغطسوهم ونحيدوهم في نفس الوقت، ما نخليهمش يقعدوا بزاف. ونتلاقاو ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. مع السلامه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هادو هما الاشكال ديالنا ملي تيطيبوا، كيجيو على هذا الشكل هذا. هما من الاحسن تخليهم يباتوا كما كتشوفوا. هادو راه بغات تبدا سميتو الحشوه تخرج ليا، مع ما خليتهمش انا باتوا كي كملتهم كي طيبتهم. ونتمنى ان شاء الله نكون فدت بعض الاخوات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع اشكال جداد ان شاء الله. مع السلامه.